خلونا صف واحد صف واحد، يعني ما بدنا شيء راجع لقدام، مقدم لقدام، شيء راجع لورا، خلي رجلينا كلها صف واحد. ماشي؟ يلا دانيال، وينه دانيال؟ يتفتل خلف الستارة. okay. okay؟ هلا مين في عنده اخوات صغار اصغر منه؟ مين في عنده baby بالبيت؟ عندك baby؟ اختك ولا اخوك؟ لا. قد ايه عمره؟ سنتين. سنتين؟ طيب ما بتلعبيه؟ بلا كثير. بتضحك؟ كثير. شلون بتلعبيه؟ لا انا ما بلعبه، هو بيجي لعندي سأله يعني انه انا اكثر شيء بحبني بالبيت. وبيضحك بس تلعبيه؟ ايه كثير. كثير بيفوت ضحك يعني؟ ايه، ووقت بنزل اضحك مثلا بشتري له أغراض طيبة أو شيء كثير كمان هيك بنبسط. طيب طيب لما كان عمره، لما كان صغير كثير، اصغر من سنة، لما كان عمره سنة، كيف كنت تلعبي؟ كيف تضحك؟ يعني شو كنت تعملي له حركات؟ انه اعمل له تاكلي له، ما كنت تاكلي له، تعملي له حركات؟ طيب شلون؟ كيف شلون يعني؟ طيب شلون يعني؟ علميني انا عن جد ما بعرف. يعني بحط ايدي على شفته وبقعد بقول له شو. طيب تخيلي انك حاملتي. تخيلي انك هلا حاملتي، شلون كنتي تحمليه؟ كانت ماما تخليكي تحمليه؟ لا بس وقت كان بالاشهر ما كنت. دانيال والله وفيك يا حبيبي، مثل لحظة بعد مثل ما اتفقنا، اي حدا ما بينفذ التمرين مثل ما عم يحكي بده يطلع برات اللعب، ما حيلعب، okay؟ ماشي دانيال؟ يا حبيبي يلا. يلا. كمل، ايه شلون؟ ماما كانت هو صغير ما تخليني احمله وقت كان عمره بالاشهر. فوقت كان هلا صار عمره سنة هيك بلش انه هو مسطح التخت، كان هو صغير، ايه اقعد قابله ولعبه، بس ما احمله. قابله ولعبه. طيب طيب كان كبير. شلون كنت تقابليه؟ كيف؟ لا عم احط ايدي على شفته وقابله. ايه كيف؟ ايه هيك هيك. okay. طيب تعالوا كلياتنا هلا، شو اسمه اخوك؟ امير. امير. تعالوا نتخيل انه كلياتنا هلا حاملين بايدنا امير. okay. عمره سنة. okay؟ حلو. شلون بيحملوا ال baby؟ بس ندير بالنا ما بدنا نوقعه. ايه ايه لانه زوينا. ايه دانيال؟ يلا حبيبي. شلون بتحملوا؟ يلا. ولا ما عم تعالوا. تعالوا كلياتنا، يلا نحن نلعب معكم، ماشي؟ يلا هون فوق. يلا يلا نتخيل كلياتنا. يلا شوفي شوفي سيلينا شو عم تعمل. شايفين؟ يلا يلا. بس انتبهوا، ايه حطوا ايدكم ورا راسه مشان ماشي؟ طيب لا لا بدنا نضلنا واقفين، بدنا نضلنا واقفين، بدنا نضلنا واقفين نفس الصف، okay؟ دانيال لا يا ابني. برافو برافو برافو، يلا يلا يلا. برافو. شو مصطفى؟ شوفوا مصطفى، شوفوا شوفوا شو شو عنده. شايفين؟ برافو برافو، سقوا عن جد سقوا. طيب مين حدا منكم هلا بيقدر يحمل ال baby احسن من مصطفى؟ انا انا. انتي؟ يلا ورجينا. مين معلش اسال سؤال ايه، تفضلي، مصطفى، تفضلي. بس سؤال. ايه. هلا مصطفى قالنا انه هو ما عنده اخوات. ايه. انت شايف حدا صغير حامله؟ لا يعني قرايبينا. في برافو حدا عليك، قرايبين برافو يكون عليك، عنده صغير. برافو. Okay، بس حبيت اعرف. طيب. يلا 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 كلياتنا نحمل ال baby. دينا يلا، كانت يلا. بدها تورجيك. دينا يلا. طير يا سوبرمان، طير يا سوبرمان. برافو. طيب هلا دينا تخيلي انه هو ما ضحك. تعي وقفي هون. طب تعالوا مثل ما نحن نرجع بس خطوة لورا. يلا اسمعوني دانيال. او استاذ. نسمع بعض، okay؟ يلا مثل ما نحن نرجع بس خطوة او خطوتين لورا معي. okay اس. يلا وقفوا صف سيرينا. يلا. صف سيرينا كلياتنا. طيب دانا معلش تلعبيها معنا؟ ايه. يلا مروان معلش نلعبها سوا؟ طبعا. يلا. هلا اللي واقفين جنب الاستاذ مروان وجنب ال miss دينا، دانا. ايه. okay. شوفي هاي. بدنا كمان نشوفهم شو هن عم يساووا، نحاول نعمل احسن منهم. ايه ماشي. ماشي، خلينا نتخيل انه ال baby اللي حاملينه، هلا بدنا نتخيل انه حاملين baby، ايه؟ بدنا نتخيل انه الله خاله عبوس. يعني وشه يعني على طول مكشر، وعم بيبكي وبطنه عم بيجعه وممغوص ومرضان وما عم يضحك. اما جيت انا هامي قلت لكم اذا حدا بيقدر يضحكه بدي اعطيه شو اكل اكثر اكل بيحبوه؟ حبوا ال Snickers؟ او هي ال Kinder Surprise. طيب جيت انا قلت لكم اذا حدا بيضحكه لهذا ال baby، تعالوا نتفق انه شو اسمه هذا ال baby؟ شو اسمه؟ امير. سميناه ال baby. طيب سمينا ال baby امير. طيب شو اسمها بنتي؟ اسمها ماريا. ماريا بس. طيب. بدنا ماريا. طيب. اسمها هي البنوته رورو. رورو. كلياتنا بدنا نحمل رورو. رورو موجوعه كثير وبطنها عم بيجعها ومنغوصه. جيت انا قلت لكم اذا حدا بيقدر يضحكها وما يخليها تبكي ولازم تفرط ضحك، بدي اعطيكي سكندر. يا نعم. حقيقة ولا مزح؟ هلا بدنا نشوف اذا حقيقة، بس لازم نضحك، يعني لازم رورو تضحك عن جد. هلا بدنا نتخيل، بدنا نتخيل هلا شلون لما كنتوا عم تغنوا مو تخيلتوا حالكم واقفين على البريك؟ نسمع بعض، نسمع بعض. لما كنا عم نغني مو تخيلنا حالنا واقفين على المسرح وفي جمهور وعم يصفقوا لنا wow كذا وما مزبوط؟ هلا بدنا نتخيل انه فعلا حاملين نحن baby. Okay؟ وبدنا ما ننسى انه هذا ال baby عم يبكي، بدنا نضحكه. بدنا اياه يضحك، مو بس يضحك يفرط ضحك، خلونا مع بعض، ايه؟ Okay؟ Okay. واللي بخليه يضحك فعلا، اذا انا صدقت، يعني اذا انا قاعد هون فعلا حسيت انه معكم baby وعم يضحك، بدي اجيب له كيس كندر، مو مزح جد. كمان؟ لا بس الصغار، الكبار لا. يطلع انا اذا هيك. الكبار شو بدكم صوت تشاورما. ماشي. يلا okay، هلا كلياتنا بدنا نحمله، بدنا نحملها لرورو. يلا نحملها، يلا كلياتنا. بس حتوقع. نتخيل عن جد انه معنا baby، ايه؟ يلا كلياتنا كلياتنا كلياتنا. لا بدنا نطلع بوش ال baby، بدنا نطلع بوشه، حاملين ال baby هيك، بدنا نطلع بوشه. شوفوا شوفوا دانا، شوفوا دانا، دانا مرية علي هون معلش، شوفوا كيف. طيب هلا بدنا نبلش نضحكها، يلا. بدنا نبلش نضحكها. ما عم تضحك، ما عم تضحك، أكثر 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 أكثر، كلياتنا كلياتنا. كلياتنا، يلا يلا يلا. Okay. شوفوا سيرينا، شوفوا سيرينا، سيرينا واقفة هون بعد بعد. شوفوا شوفوا كيف عم تضحكها. يلا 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 كلياتنا كلياتنا، ما بدنا حدا يطلع. يلا أكثر أكثر، ما عم تضحك، ما عم تضحك. خلص ما في كندر لحدا، ما في كندر. يلا أكثر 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 أكثر. في حدا، في حدا ماسك لساته عم. طيب لحظة اسمعوني، لحظة اسمعوا شوي. بدنا نتفق على قصة، ما بدنا نخجل من بعض. طب بس ايه ما بدنا نخجل. اتفقنا؟ بس كده. إيه؟ ليش ما بيطلع انه واحد واحد يقدم؟ لا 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 كلياتنا، هذا تمرين جد. لانه ما حتقدر تشوف كل واحد. طب انت حابب تأجيلك تعملها كثير منيح؟ ايه. طيب يلا. يلا طلع فيه. ونعطيك أكثر أكثر أكثر، يلا يلا، لسه ما ضحكت، ما ضحكت، ما ضحكت. يلا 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 يلا، ما ضحكت، بسرعة بسرعة أكثر. Okay هلا بقى من شو كان اسمه؟ من عند معاذ، 1 2 3 4 5، تعالوا لعندي لهون والباقي خليكم فوق. افردوا الصف. افردوا الصف. يلا انزلوا من عندك. صدقت اني رح اخذ لا ما. Okay يلا هلا انتوا لا، ما بدنا نقعد، ما بدنا نقعد، ما بدنا نقعد. دانيال دانيال رح ازعل منك، ايه؟ عم بس نحكي ما بصير تحكي، ماشي؟ يلا. طب دانيال الشطور تعال وقف. احمل هلا، احمل ال baby. هيك هيك. ما بعرف اضحك انا. لا احملها، لازم احملها لازم. سكتها. طب احملها احملها. تعال. اذا قلت لك بعطيك كيس كندر ما بتضحكها؟ معلش معلش اعمل. ايه طبعا. معلش اعمل انا امه وانا امه لدانيال. ايه طبعا طبعا. وعندي ال baby هذا اخوه او اخته لدانيال وانا بدي اعطيك اياه. برافو يلا. Okay؟ يلا دانيال. يا دانيال. نعم. تعال يلا تعال خذ اختك عم تبكي كثير، سكت لي اياها. خلي ايدك تحت راسها واصحى توقع، ايه؟ يلا. برافو عليك، يلا خليك. يلا دانيال. يلا ضحكها ضحكها، اعملها كل هيك، شو بتقول لها؟ يلا كل هيك، قول كل هيك. يلا قلها يلا قلها. طلع فيها. يلا قلها. برافو دانيال، صفقوا له لدانيال. يلا لا بس علي صوتك، علي صوتك يلا. يلا دانيال. برافو على صوته اكثر، برافو صفقوا له. دانيال يلا اعمل لها هيك. يلا. يلا. طب ماشي دانيال طلع بالكاميرا قال كر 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 كر. برافو برافو برافو. طيب هلا ارجعوا وقفوا عند دانيال. هلا بنرجع كلياتنا نمسك رورو، يلا نحملها لرورو كلياتنا. يلا يلا بس بعد عن البيانو، بعد هيك مروان فوت هيك شوي. تعال.